حياتي انا شلتها، او كنت لسه بحبها، ما احنا اللي كان بينا انتهى. مشينا وخلصت المواضيع، هتفرق ايه؟ اي حاجة ضاعت زيها زي اللي ضاعت قبلها، واكيد هعيش من بعدها. خلاص ما بقاش في وقت يضيع، اغلى منها ناس وراحوا من ايديا، وبأمانة مش هتيجي عليها هي. الدموع من امتى بتجيب اللي راح؟ مش هبص ورايا ابدا من النهارده، اي جرح نسيره في الاخر بيهدى. كل الناس بتتألم عشان ترتاح، اغلى منها ناس وراحوا من ايديا، وبأمانة مش هتيجي عليها هي. الدموع من امتى بتجيب اللي راح؟ مش هبص ورايا ابدا من النهارده، اي جرح نسيره في الاخر بيهدى. كل الناس بتتألم عشان ترتاح. هتفرق ايه؟ وازاي طريقي هكمله لو جرحي ده استسلمتله؟ ده المستحيل انا هعمله عشان ما ضعفش زي زمان. هتفرق ايه؟ ورا ظهري هرمي الذكريات، كل اللي فات هعتبره مات. وزي ما افتكر اوقات هنسى بنعمة النسيان، اغلى منها ناس وراحوا من ايديا، وبأمانة مش هتيجي عليها هي. الدموع من امتى بتجيب اللي راح؟ مش هبص ورايا ابدا من النهارده، اي جرح نسيره في الاخر بيهدى. كل الناس بتتألم عشان ترتاح، اغلى